صباح الخير مشاهداتنا ومتتبعينا ومتتبعاتنا في la page ديالنا التجمع المغربي الحداد. اهلا وسهلا بكم، صباحكم سعيد. اليوم الحد صبحنا جالسين في الدار، قلنا ما فيها باس نوريكم كيفاش نصاوبوا واحد الفطيبيطات باش نفطروا فيهم مع الصباح، نبدلوا الروتين ديال الفطور ديال الخدمة وديما الزربه. اليوم نقعدوا نديروا واحد الفطير على خاطرنا، وغادي نوريكم الطريقة كيفاش اننا غادي نديروا البطبوط المغربي ديالنا. كنحتاجوا ليه الدقيق ديال الفرص، الدقيق تاع القمح، يعني على القياس اللي بغينا اللي خرج لينا، كل وحده والقياس. قد جبتي قليله ديري زلافه من زلافه الفرص، زلافه ديال القمح ديال الدار، شوية ديال الخميره وشوية ديال الملحة، وكنديروا شوية ديال السنيده باش يجينا حميمر، باش ملي نبغيو نطيبوه يجينا حميمر. كنديروا هادشي كلشي في القصريه، كنديروا الماء سخون شوية دافي باش نعجنو، وكنبداو نعجنو الخبز ديالنا. بطريقة هكا راه تبارك الله المغربيات الحادقات راه كيعرفوا يعجنوا تبارك الله، وكيعرفوا حادقات ومبينين الحداقه ديالهم ما شاء الله عليهم. كنعجنوا الخبز ديالنا بحال هكا. يعني متتبعينا ومتتبعاتنا ما تنساوش ديرنا j'aime la page ديالنا، تشاركوا تبارطاجيو معنا الفيديو ديالنا، وتشاركوا معنا في la page ديالنا التجمع الوطني التجمع المغربي الحادقات على قناة اليوتيوب. كنعجنو العجينة ديالنا كنجمعوها سيداتي، كتجمع لينا العجينة كندلكوها مزيان، يعني حتى تتولي كتطرطق مزيان، كتدلك مزيان، كندلكوها مزيان وكنخليوها واحد شوية ترتاح. كنخليوها ترتاح واحد شوية، يعني واحد 10 ديال الدقائق، ربع ساعة، باش هذاك العجينة ديالنا كترتاح مزيان. كنعجنو بحال هكا سيداتي، نجمعو العجينة ديالنا بحال هكا سيداتي. صافي وكندلكوها مزيان، يعني كندلكوها واحد نيت واحد 6 ديال الدقائق ولا 7 ديال الدقائق مزيان حتى تدلك لينا مزيان وكتولي مجموعة. ومن بعد كنخليوها تركد، وملي كنركدوها واحد عاوتاني واحد 10 دقائق ولا هكاك صافي كنفرقوا البطيبيطات ديالنا وكنقرصوهم وكنخليوهم يخمروا. من بعد ما ارتاحت لينا العجينة ديالنا كيف ما قلت لكم سيداتي واحد ربع ساعة، يعني دابا حنا كنقطعوها طريفات باش غادي نقرصوها. غادي نعزلوا بطيبيطات صغيورين على العدد اللي بغينا، كنلولبوها بحال هكا باش اننا باش نقرصوا البطبوط ديالنا. سيداتي ما تنساوش انكم ديروا لنا j'aime la page ديالنا التجمع المغربي الحادقات، وتشاركوا معنا في القناة ديالنا على اليوتيوب، غتلقاو الرابط على الفيديو. احنا دابا كنقطعوا في البطيبيطات ديالنا باش غادي نكرصوهم، وغادي نوريكم واحد البطيبيطه نموذج باش انكم تشوفوا. سيد بالنسبة للمبتدئات والعروسات ديالنا الجدادات والبنات اللي الله كيتعلموا ما فيها باس اننا نتعلموا من بعضياتنا. دابا غادي نوريكم واحد النموذج ديال كيفاش نقرصوا البطيبيطه ديالنا سيداتي. انتي حنا كنقطعو من طريفات، غادي ندير مفصول 2 ولا 3. صافي من بعد سيداتي كنقرصوهم كنخليهم حتى يخمروا. ندير نوريكم الطريقة كيفاش غادي نقرصوهم، غادي نوريكم كيفاش غادي نقرصوهم بحال هكا عادي. راه تبارك الله حنا البنات المغربيات راه حادقات، وراه كنقرصو البطبوط ديالنا بحال هكا على الطريقة كيف ما كتشوفوا. صافي وكنخليوه حتى يخمر وكنخبزوه في القلاة ديالنا، كنخليوه حتى يخمر. صافي وكنقرصوه بحال هكا. سيداتي من بعد ما خمر البطبوط ديالنا احنا دابا كنخبزوه في المقله ديالنا باش يطيب لينا، يكون واجد الفطور ديالنا كيف ما كتشاهدوا. الخبز ديالنا كيطيب في المقله ديالنا سيداتي. اول مطلوع ديالنا من بعد موجود بالصحة والراحة وشهيه طيبة لكم. ما تنساوش البنات، اللي بغات تلتحق بنا بال page ديالنا ديرنا j'aime ال page ديالنا التجمع المغربي للحادكات، وتشارك معنا في القناة ديالنا على اليوتيوب. مرحبا واهلا بكم معنا، ديما حنا في الخدمة ديالكم، ونهاية اسبوع موفقة والصحة والراحة.